فلما رأيت تمثيل المشركين بقتل المسلمين قمت فتجاوزت فإذا رجل من المشركين جمع اللأمة يجوز المسلمين وهو يقول استوثقوا كما استوثقت جذور الغنم የሆነ ሰውዬ ወርጋሻ ወለብሶ ለአማ ማለት ድርዕ ማለት ነው ለና ለይቶር ከሚሴ ብረት ቀሚስ ለአማ ይባላል እሱን ለብሶ ወደ ሙስሊሞች ያለፈ ጓደኞችን ተሰብሰቡ ፍየሎች እንደሚሰበሰቡ ተሰብሰቡ ባንዱ አትፈታተኑ ያለ ሰማው ይላል ወደ ሙስሊሞች ይመጣሉ ይጋባ وإذا رجل من المسلمين ينتظره ينتظر المسلمون يدفقوا سويا وعليه أمر يا مسلمون بينهم إذا اندرسته أنهم سويا يضرب مثل الصلاة فمضيت حتى كنت من ورائه سيكون ثم كنت أدبر المسلمين والكافر ببصري بايني مسلمون الكافرون ያነጻጸቁ ማለት ነው አብዱሩ ማለት ማንኛው ጦር አደባባይ ማንኛው ይሻላል ዝግጅቱ ሙስሊሙ ይሻላል ወላ ካፊሩ ያነጻጸቁ ከሙስሊሙ ማለት ነው አያለፋል فإذا الكافر أكبرهما عدة وهي ካፊሩ ከሙስሊሙ በዝግጅትና በሁኔታ ዝግጅቱ የካፊሩ በመጣ ወራያ በይባያ فلم أزل أنتظرهما حتى التقيا لست في جنان الجلس مترابط كمونا الجوزة وربة عندي مؤمنة فبلغت وريده وتفرق فرقتين يكاتب عندي دولة السلام دولة الناس سكتوا ثم كشف المسلم عن وجهه فيكم ولنسى منفلا فيكم جلدتنا وقال كيف ترى يا كعب عليه إني مسنا عليه ومسرات سوي وانا أنا أبو دجانة إني أبو دجانة ما في مفرش عيار يتبع الرسولية رسول الله عليه الصلاة والسلام سيد جذبت لعلي لتوصل صحاب الجالسة تنبره سيكون يفتح سوية جزاء حي السيد يتوقع بس ما لك محاق لزاهل المسكين ويان سوية جاءت دولة يقدركش كما تبشر درسته معركة وكمية جدية لما تتفاد وصلوا من نشارات جول كم يمرنا كم يتبقوا مدركة جاهلين من نوية ولتجنا جاءت نسوة من المؤمنين إلى ساحة القتال بعد نهاية المعركة لما ركوا ليالها الكوابي توسلوا سيفوس كمدينة يمطلق حبيات وشعلوا نحن قال ينزل النظارمات والسياسات المجتهدة قادر سواء من هنا السبال سيفوس تلقى مطلق كمدينة المدرسة المتفتنية عرمت لأيام لو هم يسبقوا وهاي التفتان المجرد نقر سلالة سيفوس ودى معركة قال أنس لقد رأيت عائشة بنت أبي بكر وأم سليم إنها مالتهم عائشة مالتهم أم المؤمنين أم سليم مالتها تسويان اسمها وإنهما لمشمرتان أرى قدم سوقهما عائشة أن أم سليم لا يتجاوزون تأكدون ولا يتفارقوا يدرس توالو يتاينا قدم سوقهما مالت يساب جمعنا يدرسوا أبدا كوالي من المسجد مثلا يتاي نمبر نون ini ya bahalah tu sebab ayat ketiga kan alur Allah lain macam jawab biasa. Baik ayat ketiga diurut kata Allah.
تنقران القرب على بطونهما قربتا يوبها يتملوا قربتا وجه بس بجرباتቸው በወገባቸው ሲሸከሙ አይቻለው ነው እንትን ማለት የምትል ጀመረ ወልመቱ ወድዋ የሁለት ሴቶች ቢሆን እንትን ይባላል ይጀማል ለና ሌላ የሉጋ ፈን تغرقان في أفواه القوم يامتنا عن الجربتون لمجاهدوቹ ያጠጡና ثم ترجعان فتملأانها መለሱና ዋካን ለተካካባቢ እየሞሉ ያጠጡ አይቻቸዋለሁ ይላል ثم تجيئان فتغرقان في أفواه القوم ለዛሞልተው ያመጡና ወንዶች ሙጃሂዶቹ አብላይ ያፈስታል ማለት ያጠጧቸዋል ዋድም ማረካ ላይ በጣም ስለሚበዛ ውሃ ሲያጠጣ ይቻላል ነው የሚለው سليمان عائشة وقال عمر رضي الله عنه كانت سليط من نساء الأنصار تزبر لنا القرب يوم أحد سليط الدغالي من نساء الأنصار يعود كان قرابوችን ቀርበታዎችን እየሞላ እየተሸከመ ታጠጣን ነበር ተذكر ማለት تحمل لنا القرب وتسقينا منه ታጠጣን ነበር ነው የሷሂህ ኢማም البخاري عن ليلى رقم حديث تقوم وكانت في هؤلاء النسوة أم أيمن فهم تسلسلنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في أول الكتاب نتاجه سموت باتو يسمى يكون ولا مدينة يزواجه بالنبي نتاجه أم أيمن مبران نفر صانت يساتك يساتك لنا حدينا تأكوا يساتك رسول الله صلى الله عليه وسلم أم أيمن ኩኒያው ኡማይን ባራኒ ስሟ በረካት ባራኒ የዘይድ ብን ሐሪሳ ባለቤት ናቸው የኡሳማ ብን ዘይድና እሷ ለሐዲስ ሶሒህ ኢማም البخاري እና አቡበክር እና ዑመር ረዲየላሁ ዐንሁ ያስለቀቁት ረሱሉ ያው እናታቸው ማለት ስለነበሩ ይዘይሯቸው ነበር ረሱሉ ሲሞቱ አቡበክር እና ዑመር እነዚህ ኡማይንን ዘይድ كما كان يزور رسول الله صلى الله عليه وسلم يا يزيرات رسول الله صلى الله عليه وسلم ሲጠይቋት የማለሰው ለረሱሉ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም አላህ ዘንድ ያለው ደረጃ እንደሚበልጥ ሳላውቅ ቀርቻ አይደለም ለረሱሉ ይሻላቸው አኺራ ነው ወለልአኺረቱ ኸይሩን ለከ من الأولى የሚያስለቅሰኝ ወህይ ነበር ረሱሉ ያሉ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ሰማይና መሬት علاقة نبراته ارتباط ችግር ሲፈጠር በረሱሉ ህይወት ያለ ችግሩ የሚፈታው ከሰማይ ወህይ ወርዶ ነው አሁን ያ ነዓማ ስለተቋረጠ ነው ማለት ሰው ስትል كان أبو الصديق والفاروق يبكيان ببكائه ያለቅስ ነበር እሷ ምን አደረገች ይላል እነዛ ሴቶች ጋር ነበረች ለማጣቱ ምክንያት ሲናገር لما رأت حلول المسلمين يريدون دخول المدينة የሙስሊሞች የሸሽ ጀማዓት ማለት ጀማዓ ማለት ነው መጀመሪያ ላይ በሰበብ ያፋይ ሩማት የሸሹት ሙስሊሞች ወደ መዲና መግባትን ሲያስቡ ያየች ጊዜ አኸለት تحت التراب في وجوه مدينة ስለነበረች እሷ አፈር እያነሳች ፊታቸው ላይ ተረጭባቸው ጀመረ وتقول لبعضهم هاك المرزل وهلم سيف ወንድ አይደለም ማንተ ረሱልና ሷሃቦች እዛ ጦር ሜዳ ተተምሸሽ እንካ አንዝርቴን እንካ ሰይፍን አንጣጥለው ነበር ለዘት ማለት እንዝርት ይባላል አሽባብ ጋቢ ሚስጥሩ ተጥያ ተተሩኛል ብዙዎቻችሁ ምንድነው ለዘት ማለት የሴት ሙእሚኒን አይሻ ሴቶች ፈትንና ሱረቱን ኑርን አስሐፍዙ ይሉ ነበር አይሻ ረዲየላሁ ዐንሃ ሱረቱን ኑር كم النساء لفا ይሄን ዘል ሰዎች ይለብሳሉ በዛ የተሰራው ነው የሚለበሰው ሚርዘል ማለት እስመላ እንዝርት እንለዋለን አይ እና አንተ ወንድነት የተሟላ ስላላደረና የሴት እንዝርት ነው የሚገባ እንዝርት የወሰድና ሴት ተጠይቀ ነበር ወደ ዑምር ለምን ማለት ነው ثم صارعت الى ساحه القتال يعني قالت በኋላ ወደ ኪታቡ ሜዳ ወደ ጦር ሜዳው ተኩላ ፈጥና መጣች فاخذت تسقي الجرح ዛይ ፈሰሉት ስለሚቻሉ እነሱ ውሃ ታጠጣ ነበር ወዳዊ فرماها حبان بالكسب ابن العرقة حبان ابن العرقة የሚባል ሰውዬ بسهم
سعد بن معاذ ذهب حلولا سنة لا يتوقف فزوج الناس يموت بلان إلى كتابلا يسألنا وريد من كتابلا يمتعلم كلها وعن ابن العالم الكبرو على بارك الوقع عرك الله جلدك في النار سعد بن معاذ وعلى قفة يوم اسم الدوري كذا طيب فوقعت وتكشفت هي حبان بن العالم أبي بالوسوية في وقعت كشف ودكتنا تقالت إلى إذا صار من السجن ولنا نشوف يوسف إسرائيل ورجلا يا ويل مسكوا عند نفسنا سوى الجبريل ولا لا يسبسبنا ستقامت فأدرك عدو الله في الضحك فتعامل كنتنا لساق الفاد كفار بمقال طمنا فشك ذلك على رسول الله صلى الله عليه وسلم فتعامل رسوله في سكفات موقعته على قوله وسيسك رسول عليه الصلاة والسلام ሁኔታው በጣም አስጨነቃቸውና ተከተሉ ማለት ነው በሸከ ማለት አስቸገራቸው ሁኔታ فدفع إلى سعد بن أبي وقاص سهما لا نسل له يوانا سهم نفسه سهم على تبين كسر نسل له حديدا يتركب برد يتركب كسر كان عالمنا وقال له ولجي إكل حبانا وررنا وقاو إكل ماينا من وقاونا فرمى به سعد رئيسة لنا سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه تسوي عن الناس ورول فوقع السهم في نحر حبان اندرت وقونا فوقع مسترقيا حتى تكشف السميد لله ويكن نسوي يشتتنا يلبسه ونسوي لله إلا إذا لا يتفصيله فقس ينجد تنقال لنا وجربه وقفه تقال لنا السم الكاتب مقتول ولو بعد حين العرب يا شيخ الجواب له مثل القاتل مقتول ولو بعد حين ممكن تزوج بديه قداي يرد مال الجزيو تقداي مو مايكا قال له سيقل ما رايتو يقدر بيسو كان يدرسበት ሰዓት አለ ወዳው አጋጠሙ ማለት ነው فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواجذه رسول الله عليه الصلاة والسلام ولو استعملوا فرصوቻቸው እስከሚታው ድረስ ሳቁ ሰውየው ወዳው قصاص يعني ثم قال استقاد لها سعد أجاب الله دعوتها لأم أيمن قصاص كفل الله سعد بن أبي وقاص دعاونا الله مستجاب يرجلنا بلو مستجاب الدعوة لمن سعد بن أبي وقاص دعاء رسول الله عليه الصلاة والسلام في غزوة أحد بالمنزلات ين فائدة كمالا من تسكتكم مسيرة الحلبية ولد هاي ولد كذا ستنام جالس هاي ولد مالا ولد سعد بن أبي وقاص يوم من اشتكى كذا جماعة جون مستجاب الدعوة نقبلوا كانتكم الله سبحانه وتعالى شيء لا توا ترجموا من ذلك ونقبلوا سبحانه نعم فلما بقى هذا النبي تذكر الصحابة على نفس حديث تقاتل كثيروا لا تقول إلا خيرا ولا دعاءك مستجاب ومسلم يوم عبال لا تيقوات خير الدين لا تفعلوا مستقبل ስለዚህ ሳቅ ማዲዮ ቃስ ዛሬው ወጣና ያሳተፈና ዱዓቸው ሙስተጃብ ነበር ያሰውዬ በሶስት ዱዓ አድርጎት ተሰበታል ማለት طيب بعد انتهاء الرسول صلى الله عليه وسلم الى الشعب الى عنوان جالس شعب مالك بين الجبلين عند شفت بوتانو بلنا بالذات الرسول وعلى من هنا ولما استقام رسول الله صلى الله عليه وسلم في مقره من الشعب الشعب لا يبلغ موسى ولا سرقات خرج علي بن ابي طالب وقت حتى ملأ دركته معا من الفراش درك مالك كان بدنا راس لا يلبس الى اسنانه قال من شفتنا وقلنا وامر الى علي بن ابي طالب مهراس كم مثال مهراس بفسره الى هو صخرة منقورة تسع كثيرا مهراس مالك ቋጥኝ ነው ውስጡ ወተወረወረና ጉድጓድ የሆነ ብዙ ሰዎች ወይ ብዙ አህመት ወይ ብዙ ሰዎች እዛ መቀመጥ የሚችሉ ማለት ነው ወቂላ ስሙሃይ ቢሩህ በሌላ ሪዋያ ሚህራስ ማለት ውሃ ስም ነው ወደ አካባቢ የሚገኝ ማለት ነው فجاء به الى رسول الله صلى الله عليه وسلم ليشرب منه وحملنا بدركه እንዲጠጣ
فوجد له ريحا فعافه رسول عليه الصلاة والسلام እንደዛ ውሃቱን እንኳን ሰንቶባቸው ሲያሸቱ ሲታለው ሲታው ሲያሸቱ ተጠየቁት ማለት ነው አፈሩ ማለት ተጠየቁት መጠጣት አልፈለጉ فلم يشرب منه አልጠጡም ከዛው وغسل عن وجهه ታቸውን ታጠቡ አደም ታቸው ላይ ፈስሎ ስለነበረ ደማቸውን አጠቡ وصب على راسه براسهم ላይ وهدفوا وهو يقول اشتد غضب الله على من دم وجه النبي صلى الله عليه وسلم يا الله قصا بركتا لنبيون باقصر سويه ላይ ሰዎች ላይ ብለው ረሱል አለይሂ ሰላም ይያው ፊታቸውን ደማቸውን ከታቸው አጠቡ ራሳቸው ላይ ውሃ ደፉ ይላል ሲታቁም ሙሻ ሁለተኛ 85 ይላል ደፉ እዛ ላይ ቁስላቸው ቆስለው ስለነበረ ቁስላቸው ሙዓለጃ ሊደረግ መድኃኒት ያደርጋቸው ማለት ነው وقال سهل بن سعد بن سعيد والله إني لا أعرف من كان يغسل جرح رسول الله صلى الله عليه وسلم تطيقونه تخالفه تابعه سهل من أصابع الصحابة لنا في رواية من مات من أصحاب المدينة سهل بن سعد بن سعيد نحن تابعين تخالفوا لرسول الله عليه الصلاة والسلام قصر وحر الله بمدنا يتحكمه በእንግዲያው ሲኻለፉ ወደ ሰሃቢው ወደ እዚህ ሰውዬ መጡ ሳለ መሳድ አሳይድ ወደ እሳቸው መጥተው ሲጠይቋቸው والله አሉ ባላህ ነው ኢኒ ለአዕሪፉ አውቃለሁ من كان يغسل جرح رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن كان يغسل الغسل የሚያጥቡ ማን እንደሆነ እንግዲህ ያውቃለሁ ومن كان يسكب الماء وهم የሚያፈሰውና የሚጨምረው ማን እንደሆነ አውቃለሁ وبما دوي በምንም አይነት መድኃኒት እንደተደረገ ቁስሉ አውቃለሁ አለ ሶስቱንም ማለት ያን ሲፈስሩ ካለት ፋጢማቱ ابنته ተፍሲል ቁስሉን የምታጥበው ቁስሉን ወዳ ፋጢማ ነበሩ አሉ وعلي بن ابي طالب قال لي ማለት ነው ፋጢማ يسكب الماء بالمجن በጋሻ ደረቃ ያለው ነው ግን በሱ ኃይለው ወሃየለም ያበሰሱ አለ ቁስሉን የምታጥበው ፋጢማ ነበር ረሱል الله صلى الله عليه وسلم فلما رأت فاطمة أن الماء لا يزيد الدم إلا كثرة دم هاي والتالي فارلته الدم لا يواسط كم يفلك نميه يفلك ودم يورتال وهوكا لا تشكر التوسط يورتال نميه ስለዚህ ውሃ ሲጨመር ደሙ እየጨመረ ነው የሚያየው ጊዜ ፋጢማ ይላል ሳህል ሙሳ فلما رأت فاطمة أن الماء وهو لا يزيد الدم إلا كثرة دم بذات ما يجمره مهم سياوه أخذت قطعة من حصير يسأل القراء يازمنا فأحرقتها بسات أكثرت الناس قطعة حصير فألصقتها عملوا وإن كسروا يسألون وقصد الله لتفكت خلال فاستمسك الدم دم بالذل وما إلى ስለዚህ አካለው በዛህነት መልኩ ነው ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ስላቸው የተሐከሙ ብለው ሳህብ አሳይዲ ተናግረዋል ይሄ ሆኖ ባለ መስለከ ረሱላህ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም በመጠቀም من الشعب ተባማው የሚያመጡት መድኃኒት ዘመናዊ መድኃኒት ነው ከዚህ ከአሻብና ከነባታት አይደል እነሱ ትንሽ ባባት ነገር ያደርጉበታል ከዛ ግን ብዙ አይነት ይኖራል ማለት ነው እዛው ዙሮ የተጠቀሙ መድኃኒት አለ እስካሁን ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም በውሃት ምናቸው ከሚራሱ የመጣውን ውሃ ሊጠጡ ሲያስቡ ሸተታቸው ሲሸት ተጠይቀው አልጠጡ ስለዚህ የጂሃድ ማውቁ ናቸው እስካሁን ድረስ ውሃ የሚፈልግ ሰውዬ አለ አሁን ብለነው ይሆናል وجاء محمد بن مسلمة كعب بن الأشرف كقدمت دائما تزاو مرينو إذا تنام بداية يمتعلنا نزال بسمته قاتل رسول الله قسم كقريش تششيدوا مستوصل للمقدس رسول الله عليه الصلاة والسلام صحابه قال ما تنظيمته يسوي رئيس الفقاس نفر يسوي لنا يا ذلك وبقام من الأبطال كصحابه كججنا وانصارنا السوق من إلى يزوم الدائرة بماء عذب سائر بقام من الأرض هنا من الدائرة هنا
السنة والمطلق النبوة فشرب منه النبي صلى الله عليه وسلم فزرع رسول عليه الصلاة والسلام قدنا ودعا له بخير خير دعاء رجل محمد بن مسلم على رسول عليه الصلاة والسلام أو من مصير الحنبية الدنيا صفحة 30 وصلى الظهر قاعدا يزداد رسول عليه الصلاة والسلام ظهر يسجدوا تشبهون إلى من أثر الجراح سلام برباته وسلوبة أمراس تكراته وما مسجد سلال شالو فكملوا سجد ظهر إلى وصلى المسلمون خلفه قعودا المسلمون تكتشفوا على كملوا من أول من كان الدنيا ثمانية سبعة صفحة jadi masalah ini mungkin sekali masalah kedua imam perlu disebut makmum di nama raja lepas itu masalah khilafiyah itu sedikit khilafiyah dalam masalah al-mazmum imam Dawud perlu disebut ia yang macam mana jawab Rasulullah perlu jawab itu sahabat perlu ada perlu selesai kami jangan bersedia maradul mutla'i وتقولوا أسمدوان صحابة كلمة وما نقدر يتكثر في الله إنما يرغب بالآخر فالآخر من أقوال رسول الله صلى الله عليه وسلم وأفعاله وكماله المخرج لا عذر الإمام تشكره ياسر مأمون تشكره مكتل إلا فاتوه وما مكتل يألا فاتوه من التابع يوم أيضا بس الحديث السبب منهم ما أسأل المعاصرين وتقولوا تسجل إنما جهل الإمام يرسل به سلوانا ويستترون منهم لكن الأئمة الثلاثة بس هم قوموا مكة المبادئ إلى لا يجمعونها وسجلنا طيب كما تقول أبي سفيان بعد نهاية المعركة وحديثه مع عمر أبو سفيان لكن لا يبالي يوم الله بدر ملاي وحد ملاي سنة الله تدست بالله تدست بالله كما نقول مدرسة معركة وكان كوانا وكان دستنا عمر قال من قال الإنسان الناس ولما تكامل نهي المشركين للانصراف ويمشرك ويجد جدا من ملس يتبع الناس أشرف أبو سفيان على الجبل وراء وقال الناس وراء شرارة فنادى فقال أفيكم محمد فلم يجيبوه أفيكم فقال أفيكم ابن أبي قحافة فلم يجيبوه فقال أفيكم عمر بن الخطاب فلم يجيبوه وكان النبي صلى الله عليه وسلم منعهم من الإجابة لكن في المسجد صلى الله عليه وسلم مجمع يتجيبه رسول الله محمد الناس تقال كينيا بدأ وتعالى محمد منور على منور أبو بكر منور على منور عمر منور على منور ترجم عنده حتى سلالة حتى الله سبحانه وتعالى إلى الجواب سلالة لمنا بشخص معلق على المسؤول أو الناس بين رجال نعرف الحق بالناس حتى بسوا النوقات كان يعلمنا لا نقالنا طيب حتى بسوا متوقعون يا متامن شبه القلوب بين اصبعين من اصابع الرحمن ثلاثه كان جدا يشرح حتى بيتهم ابراهيم بن شرح سلام حتى المتوقع بسوته سوت بحق التوقع عندي حق بسوته من نبرة سبحان الله من كان مرجع حق كمان سبحان الله جيش بسوا لا يتعلم كارك بزاي تنسان سوت إذا جرى لا حق بلو سرارة جملة فكروا في النبرة محمد مكة على ثم مكة على الدنيا بلا يجينا السلام يقولوا يسلم سوت رسول الله صلى الله عليه وسلم ودا آخراته من أدار مكة تنكبوا السبب تنزل حرب الكتاب المطلع توقع تصدى له مسجد رضي الله عنه فانتصر عليه على كل الأحوال يسلوان محمد اللوي سبان من الولدات من الصور ابن أبي قحافة أمانة أبوة المكة وهو كان اللوي سبان من الولدات من الصور اللوي من الولدات تبالو سايمن السكر
ولم يسأل إلا عن هؤلاء الثلاث فالناس تتصل فلا سؤال كما لعلمه وعلم قومه أن قيام الإسلام به أبو سفيان راسه أبو سفيان فلسفة اسلمنا يقوم بالنسبة لم يوقوا لم يبرزوا توصل من ديننا فلا سؤال كما فقال أما هؤلاء فقد كفيتم نساهم يتيقوا فلنس يتيقوا سوى الله أكبر فإنه أنه فلم يملك عمر نفسه عن قال يا عدو الله إن الذي ذكرتهم أحياء فالناس مكفر عن النوع يوم من السبوجين أنت يا أستاذ وشوك وهي وتعلم وأنت يا الله وقد أبقى الله ما يسوقك الناس كفار نقر الله سبحانه وتعالى علّك متكفر فقال كان فيكم مسلة لم آمر بها ولم تكن شاف الأخبار إن أنت تكتبوا ما بين المتكفر والمفاعل الناس مثل تقيتوا السميدي تقول أبطوا المتكفر أن كانوا جواتوا وجاتوا يتوقع وداتوا تكتبوا እንደዛ የተደረገ ድርጊት አለ እኔ አዲያለ ሰም የተደረገው ነው ይሄ በቃው ነበር አላዘዝኩም ቢሆን ተበር እያረገ ነው ግን አስከትሎ ምናለ ወለም ተሰው አላስከፋኝም ማለት ነው ያላዘዝኩም ግን ያረጉት ስራ አላስከፋኝም ምን ማለት ምንድነው ከዚህ ምን ተረዳው ያ ተደቀ ማለት ነው አርዚባ ይልኩም ሰውየው ሪዛ ካረገ በሚሰራው ነገር አላስከፋኝም ካለው ያለው ያለው እነሱ ጋር አይ የተባባሉና ዑመር ጋር ثم قال اعلو هو عالينا وعلونا نقلات السباق الذي تمام ولا عالي اعلو هو يا بلاي الله اكبر مالكم هو اليوم معبوداته ስለሆነ የበላይ ሆነ عالي كوالكم يعني بلاي ግን ማለት ነው أعلو لو فقال النبي صلى الله عليه وسلم ابتداء كتب دامنا تسبلوا ينبرونها أهون نبريو عقدانا كتب شخصيات نقول محمد اللوي أبو بكر اللوي ناجيب حتى عمر اللوي أهون في مدى عقدانا أعلو هو وإن تبقى أعلو هو لذلك نعقدا فلسك أهون من مدى أحد لا يمكن سلام لك فقال النبي صلى الله عليه وسلم على تسلمون وعلوا بليانا أو تغليس على الناس من لا تمتع ما رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا كما نقول مثل الملس نستظلوا قال قولوا الله أعلى وأجل الله أعلى وأجل قالوا إلى النار ثم قال لنا العزى ولا عزى لكم عزى من قال أو تعالى قال إن أنت وجاء تدللاتكم معهم يا تدللاتكم سجالتكم بالصبر الميرا لا تكون عزاية لا تكون عن رسول عليه الصلاة والسلام فقال النبي صلى الله عليه وسلم ألا تجيبونه بل تستطيعون قالوا ما نقول من البلاء قال قولوا الله مولانا ولا مولى لكم إن يا رزاق الشمية أملاكنا الله ولن أنت مولى إلا ثلاث ما تعمل ما ذلك لأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم قرآن الآية ثم قال أبو سفيان أنعمت فعالي يوم بيوم بدر والحرب سجال أنعمت فعالي ترتفع مالك مقبل الأملاك منهم ملو يوم بيوم بدر لا ينقل لك ما تعطوا نصر أمتك من يوم والحرب سجال دولة فأجابه عمر وقال لا سواء يوم بمثل عدل لهم كل عدل قتلانا في الجنة وقتلانا في النار نانت تقدر وليس في النار وتجنة ندخل كل ونقمين مرسلته ثم قال أبو سفيان هلم إلي يا عمر ناودنينا سوى شكوى متقالوا قال عسكري متعدنا سنة يزال في قدية بين
فانظر ما شاء من أفضل فلقوا رسولنا من فلقوا أنه لا يوم من رسول الله عليه الصلاة والسلام فأتي مارتنا وفجلت مارتاتهم فانظر ما شاء من فلقوا نمدنا وجاو اسكيدنا نادى نقول إذن لتعالوا فجاء عمر مصر ولا أبو سفيان فقال له أبو سفيان عمر أبو سفيان الذي سمى لله أن شروك الله يا عمر فالله تيك هذا من منه الله يعمل الناس من الدنيا لا لا يعمل فتاة الشباب يقدر من ذلك يجلسون هذا نفسه أقتلنا محمد فالله تيك هذا من قريش محمد ذلك قدمت عليه النار نوم من عمر بن قال عمر اللهم لا على بدلك ثم وإنه لا يستمع كلامك هذا وسبحانه الذي الذي يأتمك النار قال أنت أصدق عندي من ابن قميئة وأبر فبعدين عمر بن أبر ابن قميئة أصحاب المنير مثل قدر مع الذي يأتمك أو جنك رسول الله عليه الصلاة والسلام قتل محمد بن جبار تقاطن يا شيخنا أنت تذكر أنت لما تنيوم أبرهم إحسان من الله عز وجل أتقدم كالكن أنت محمد صلى أتقدم ماذا نقوله يعني كم هذا الرجل إلى من سببكم مشاكل الدنيا كذا كذا تنارا ذات المعاد الدنيا تنارا صحيح الإمام البخاري الدنيا سبعة الدنيا مواعدة الثلاثة في بلد يعني كانوا كان وساق يا شباب نصروا لا تعتبروا بالنسبة ما يحصل النجار بينهم القيوم بس ساعات نصر على بينهم تسكني كما قال ساعات المعركة فلا يتشمل بسرعة حيونا كمان أي متى يعني نحن تسكن تكمل بسرعة بعض نسيت مداومة لكن تسكت نوما وقدم توي كفار كذا تلاقي مولو بمولو نصر خدمات فعال مالك أي كلام إلى الآن في بحث ناجح من مدرك أي كلام زمان جاء مستقيم يشيلين يا رسول الله عليه الصلاة والسلام جزاء كذا كذا بيشار مالك يأكل بصفة تكمل ودولي أمين الكفار سلامة الله سبحانه وتعالى أخبر الله يستوي ويشار الله صحابة تسووا كن نصروا لكفار إنه مطلوب المطلوب لماذا مطلوب يتناقض من أهل السير طيب أهم تنشرس وحوش كار لكاتاترون كارمو بدر لاي عندك نكنا تواصلوا لله كفار قريش مدارات يقولون نزل يوم طيب قال ابن إسحاق صحيح السيرة ولما انصرف أبو سفيان في مجلسه ومن معه أبو يوسف السراوي نادى فتعرى أبو سفيان من ذنب إن موعدكم بدر العام القابل صفوان بن أمية كثروا من الصحابة وواي المشركين بأحد أن صفوان بن أمية مدنا محمد كرموا بدر لا يتجرى نبيه كثروا لساتهم مكيلة صفوان بن أمية كثروا محمد عندي كمرة واحدة الفرصة أي كلام عندك اللي مثلا أسلم الشيء مفتوحة التو كثروا استمرون أي كثروا هذا كذا صاروا للسلام الشيء كثروا كثروا صفوان بن أمية يعني كده كما نحسب أن موعدكم بدر العام القادم بدر مثال بوضع أمنا تجنان من بوضع كثرات بدر لا يمكن بمثال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل من أصحابه تعالى بعد ربك ولا تقل النار قل نعم هو بيننا وبينكم موعد كان بدر الله إننا نتكثرون وقام كمان يتعلق بمنهم بلوا وصحابي نكروا لكن أتوا ملكهم عمر بن شام والدنيا وتعالى الصحيح فذلك لا فرموا يكون كمان جوابهم بل أيضا من الناس من بدر الثانية أو بدر الثالثة كما قال السورة بدر الثالثة تستنينا إلى تبشابة رسول عليه الصلاة والسلام فتبالوا
ሄዱ የለም ማውያ የዛና መስከረም እንዳጋጣሚ ድርቃጋ ማጥፋት ቁረይሾች ሲያማክር ጀይሹን እንውጣቴ ወጥተው ነበር ይባላል መሩ በራን የሚባል ቦታ ድረስ ወጡ አሁን ዘንድሮ ድርቅ ነው ጦርነት ደግሞ የሚመቸው ጥጋብ ሲሆን ነው እንግዲህ ይላለን ፈረሶቻችን ግመሎቻችን ይሸከሙናል መዋጋት ይችላሉ ከተወሩ ነው ዘንድሮ አለከም ነበር ወደ መሐመድ ምን ይመስላችኋል ብንመለስ ይላችሁ እሱም እንዳለ እንመለሳለን ምክንያቱም ይሄ የሚመራው ምንድነው በየቀኑ ነው ማለት ነው እንመለሳው ተመለሰ እዛ ላይ ተቆና ነበር አማን ብዬ ነበር ቀጠሮ አትስታላልኩም ለማመር ሲለው እኔ ምን አመጣው ታዳማና ነው ስለኛ ድርቅ ያራሰና ደግሞ ከደረቀ ተፈጠሩት መሐመድ ተሰጣቸው ነው አይቻልም ማለት ማለት ተመለሱ ወዲና አልተካተታቸው በድርቅ ሰውረት ሰላም ብዙ ታፈው አንድ ወረድ እዛ ምንም ነበር ማለት ገባያ ፍቅር የሚያምጥ ያደረበት ነው ወደ መዲና ተመለሱ ይመጣል በዚህ ታሪካዊ ሐላፊ አተፈቁቱ ለሞቂት ልምሲኪ ከሙስሊሞች አቋም ማረጋጋታቸው ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ሰው አሁን ከዚህ በዚህ ገና ነው የሚባለው ያውነት ይሄደ ነው ወይስ ወደ መካ የሄደ መስሎ ይባላል ዞሮ ወደ መዲና ላይ ነው ተለጣራ ይባላል يتلقاቸውን ተሰፈሩ ثم بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم علي بن ابي طالب صدقاته ሌላ መተላቱ ምን ሪዋያ ነው ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም በذكر من ገና ከተባባሉ በኋላ ረሱል ሊልኩ ነው ማለት አሊ فقال علي دعوه رسول الله صلى الله عليه وسلم اخرج في اثار القوم فانظر ماذا يصنعون ሰዎች ወደ መካ እየሄዱ ብለዋል ተባላቸው አልና የሚሰሩትን ተከታተል አይተለይና ነው ወማ ይሪዱ ምንድነው የሚሰሩት የሚፈልጉት ምንድነው አውቃለሁ ተመለስ ነው ብሏቸዋል فإنكم قد جنبوا الخيل وابتغوا الإبل فإنهم يريدون مكة فرسوችን በበነተው የጋለው ግመል ከሆነ ረሱል አለይሂ ሰላም አለይሂ ሰላም አሊና ከሪም የወታደራዊ ፈን ነው በአይና በአዲላ የሚታወቁ በልብ በትጅርባ የሚታወቁ ዕልም ነው ምን አሉ ፈረስ አይጋለቡ ፈረሶች በግዙ ብለው ይሄዱ ወደ ባላቸው የጋለው ግመሎች እንደሆነ ወደ መካ ይሄዱ ማለት ዛሬ ገና ሳይሄድ ማለት ነው وإنكم قد ركبوا الخيل وساقوا الإبل فإنهم يريدون المدينة ግመል ብሎ ሳይጋለው ከሆነ እየተነዳ ያለው የተጋለበው ፈረስ ከሆነ ወደ መካ ሳይሆን የሚሄዱት ወደ ይሄዱ ነው ወደ መዲና ካፈለሻ ባሊ ተጥሩ ይበዛል ሁሉ ላይ ይጀበሉ ማለት እንደመጣው ሁሉ አሁን እነሱ ወደ መዲና ይሄዱ ነው ማለት والذي نفسي بيده على التطيبون لأنه يجب سبحانه وتعالى لئن أرادوها مدينة تفلقوا لآسرن إليهم بها أنهم قال لهم جعلهم ثم لو ناجزنهم حتى يكفى لما تولوا دي مدينة تفلقوا مورا أيسهم بل لا علي بن أبي طالب لا قوة علي قال علي فخرج في آثاره በታዘዙ መሰረት ከኋላቸው ወጣው ይላል አንዱሩ ማዳ ይስናው ይተነሱ ለማየት ረሱል ባዘዙ መሰረት ተከተሏቸው ይላል فجنبوا الخيل وانتقوا الإبل خيل توسع فإبل جملوቻቸው ያለፉ ይላል ወጀቡ ይላል ወደ መካታ ፈተው ስለመሰረሩ በነበረባቸው ባንዲና ኑረታቸው ከተታ ወደ መካ ይላል ይሄ ተዛባባ አዲናቸው ተላፍ ይላል በሌላ ሪዋያ ሳዲ ኢብኑ አቢ ወቃስ እንደተላፉ ይገልጹ አልበራሉ አላት ለሐዋል አለይሂ ወሰለም ሳዲ ኢብኑ አቢ ወቃስ ሆኖ በዛ አይነት መልኩ ረሱል አለይሂ ሰላም ባለው ወደ እንደሚሄዱ ይታቸው
القتل والجرح بعد منصرف قريش لا فتملس بوالا ما من تتجدد ما من تفصل مكة الجمال. قال زيد بن ثابت بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد أطلب سعد بن الربيع. زيد بن ثابت من المستشفرين زمن دولة إذا تسافروا في بداية المعركة فذلك تسافر من حديث ما سمعنا سيدو سيكروا مستوى سيدو سيكروا على المكايكنا من السراء وقت معبروا لما في كتاب ولسا من المستشفرين من لما كان لك على رسول الله سعد بن الربيع انتبه لكن يوم فقال لي رأيته فأبلغ مني السلام أجنيه السلام عليكم وعلى رسول الله. قال زيد بن ثابت بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم يوم أحد أطلب سعد بن الربيع فقال لي إن رأيته فأبلغ مني السلام السلام عليكم وعلى الله وقل له يقول لك رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف تجد عندنا وصل الجبال والسلام سعد بن الربيع جرى مكافئ فلقنا بني وتعليمه سلام ولو مجملة سلام تعلمه على علم عندنا كل ذكرها نعمني أربع أحوال يدرون قال فجعلت أطوف بين القتل فأتيته وهو بآخر رمى فكبش يوزعه على المقبلة فيه 70 ضرب سلامة على الصلاة ما بين طعنة برمح وضربة بسيف ورمية بسهم بصر يتوجع بسيف يتمتع بكشف يتورور يتوجع سبع من المنطق على المستقيم. فقلت يا سعد إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ عليه السلام رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم على السلام ويقول لك أخبرني كيف تجدك عند تجاوزك على نجرني إلى البيئة نجرت إلى فقال وعلى رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام سلام كما تجدك السلام عليكم يا رسول على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام قل له يا رسول الله أجد ريح الجنة وكل قوم الأنصار لا عذر لكم عند الله إن خلصوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وخلص بكالا وفيهم عين قبل وقالوا سلامتا لرسول عليه الصلاة والسلام من الجنة كيف تجدك لم يدخلكم فنعلكم أن هذا الكلام على سبيل جنة الكتاب يمسخين ويغسل الله بين الدنيا لا أصابت للمبتلين من بلاته منهم الله جل وعلا المكناية كتقبائي المجال المكناية لا يقرأتون وجاء رسول الله عليه الصلاة والسلام صلاة درس ورسول مجدلا دونه الله جل مكتابة المكناية إلاكم كرسول بفعما بدأت الباس كقرأتونا لا أصابت يهن مجال الدنيا يهن على بحر ودونه وطابت نفسه المصريين ذات المعاد طول الدنيا بسنة بالنسبة ووجدوا في الجرحى كذلك لم يذكر كما نعلم القصير عمرو بن ثابت يدعو للمؤمنين من بني عبد الأشهر وبعد سنة تدخل كتابنا أسعد بن زرارة سعد بن عمر دعوة سيارته قلت من سادات الأنصار ما بين المعلمين سعد بن معاذ وسيد بن خضير الزمان من بني عبد الأشهر وسيد يتبع سوية صلى الله عليه وسلم من ميلاد الكل يا مساجد وسيد لقبنا بنو عمرو بن ثابت ثم لا يتساقط عليكم فأخذ على سلم من والثابت على رسول الله صلى الله عليه وسلم جلسة مستقبل وبه رمق يسير تساقط لن يتمكن الاشتوات يالو قصير من أبي الجرح والسبيلة وكانوا من قبل يعرفون عليه الإسلام فيقضى فأخذ بدي سلام يا دعوة يا رسول الله سلمنا نبي النبرة فقالوا إن هذا المسيلم ما جاء به ذات يوم فصله
ምንድነው ወደ ኦሮሚያ ያመጣው የመጣበት ምክንያት ተከተለና ወይ ነው ለምንድን ነው ያለ አላም ለምናን ጋር ያለ ነው የተወነው እና ምን አምጥቶት ነው የፈሰረው ብለው ተጠያየቁና ተማታሉ አየው ረመን ላይ ያለ ማለኝ ጃራቢካ አሐደን على قوم በሰዎች ላይ ስሜት ይዞ ለሐሚያ ነው የመጣው አምረበቱም በእስላም ወይም ለስልምና ፈልገን ነው የመጣው ብለው ሲጠይቁ فقال بل رغبة في الإسلام آمنت بالله ورسوله مجمّل من الله ورسوله ثم قاتلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أصابني ما ترون أنا داود شفنا كثيرا تقاتلت من مجمّل من المستوى الحمية للمعنى ومات من مصبه وداوم ومتين فذكروا لرسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو رسول الله صلى الله عليه وسلم من حوص الله كبيرا فقال هو من أهل الجنة وصير ولنا رواية صحيحة أن رواية عمل قليلا وأجر كثيرا من المال يسويا صير عن ابن ثابت يتقال المؤمن ولا قال أبو هريرة ولم يصلي لله صلاة قط إلى مسألة ابن قتل من صلاة سيئة الجنة يقصوية مع المجرم من نفسه أبو هريرة فلذلك تمنش كالمنش تصير منه له مسألة لما متساسب مسألة ما يمكن كيف على ما لك يسويه ذكرنا صلاة بس لا تعتل لما لكنا تقاولا عليه سوانا طيب لذلك يسويه صلاة يوجبበት المنادي جهاد في أربع جهاد وقفتها بذات سلمون لنفسه يوجبበትን ሰርታ በዛ ሰዓት ወጀበበት ምን ተረፈ ይታን ተልያ አለጀው እሱ ተርሷል ያንን ተርሶ ስለሞተ ሶላት በሱራይ በዛ ወቅቱን ማለተው ሊሆን ይችላል አላክ በዳህዋል ሶላት ሳይሰገድ ጀነት ይገባል እንዳለ ደግሞ መጥቶ አረዳ ተዘጋተ ስላለ ይህ መጣላትን ሰውየው ያደረገ ሙሉ ባይሰግድ ችግር የለውም ጀነት ይገባል እንዳለ የሶላት ሻሃደትን ካረገ በኋላ ሰውየው የግድ ምን ማለት አለበት መስገድ አለበት አለዛ لا اله الا الله محمد رسول الله يقول بعد من ጀነት ይገባል አይባል صلاه متو كفرنا وتبرا بين الرجل وبين الشرك ترك الصلاه فمن تركها فقد أدلة ብዙ ስላሉ እንደዛ አይነት እንዳደረገ ሰውዬ ሶላት ሰዓት ስላልደረሰበት ነው በዛ ሰዓት ያለበትን ተርፏል አይ ووجدوا في الجرح عثمان لأن الزوجة تتكلم سوى الله منافقنا كل سوى الجلوة من هذه الجواب من بني عميشة تذكر الجلوة من حملة اليوم وكان قاتل قتال الأبطال قتل وحده 7 أو 8 من المشركين وإصابات ويسمى الجلوة طيب وجدوه قد أخذهم الجراح وصل فتاة السنة فاحتملوه إلى دار بني ضبط وبشره المسلمون فصل المطاف بل الزمر والجبال وتعاق شكل مصدر على رسولنا فأبصروا في سبيل الله بدون مسوات معرفة يولد شيء يصفى نظره فقال والله إن قاتلت إلا عن أحسان القوم يتوجه من بيدي ولولا ذلك ما قاتلت لتوجه معي على كاتل من الصلاة فتمكنت بالجراح نحو المصدر وشلت تنافر راسم بوطن عرفة يتعرفون معه وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا ذكر له ينقل ما ننسى وسطات رسول عليه الصلاة والسلام من ينبر إنه من أهل النار يسافرون ينبرنا فلسل لإعلاء كلمة الله تعالى ونكيتا لا شبك يوجد المعدة أخيرها من مكان فتأيق على رسول عليه الصلاة والسلام ذا حمية يكادلان شجاع جغنان بالبال يكادلان ሰዎች እንዲያው እንደታየት ጌታ ይጋደላሉ እንዲያው ለሪያ እና ለሱምዓ ይጋደላል ማን ነው ሆኖ ቢሰቢልላህ ሲሏቸው መንቃተ ይተኩና ከሊመቱላህ የልዑልያ ለዚህ የሰውዬ ተጋድሏል ስምንት በይተባል ገድሏል ግን ንያው ምንድነው ሐሚያ ለሐሚያ ስለተጋደለ ለምን እንዳልተከፈለ የሳት ነው አሉ ረሱል አለይሂ ሰላም وهذا هو مصير المقاتلين في سبيل الوطنيه أو بأي سبيل سوى إعلاء كلمة الله إلى المسلمين لا قد لو بيقاتل
لهم بايون كذا لمن يوم لإعلاء كلمة الله لا ولا زمان على ما ينقال الصوت يتكاتشوا مدارجاتشوا ولا ويقاتلوا تحت لواء الإسلام تسلمنا صدق على ما صدق الله يقاتلوا بل وبجيش الرسول صلى الله عليه وسلم والصحابة رضوان الله عليهم رسول صدق على ما صدق التقاتل الصحابة صدق على ما صدق الصحابة صدق التقاتل ليام كانت تتكاكلا يجنة الوحيد وعلى عكس من هذا رد بقول ما نقول فاجدهم كان في القتلى رجل من يهود بني ثعلب بني ثعلب تكسر من قبل وكيهود فالنسوة المسويين فردا تقدروا كل يتقدروا سوى قال لقومه يا معشر يهود وجمل وجهه كمخاطبة يهود وكلم بالله فردا والله لقد علمتم أن نصر محمد عليكم حق محمد ماركس dan antara kita tamun au hadu al-alad qalu inna al-yawma yawm as-sabt yang dilakukan sabt nawdar kalamina al-qadrin qala la sabt lakum انت الله رسول الله صلى الله عليه وسلم yang sabt namu ማገድ አለባችሁ አላቸውና ባዳ ሰይፈው ወርደው ሰይፉና ዝግጅቱን ያዘና وقال إن أصبت فما لي لمحمد يصنع فيه ما شاء ثم غدا فقاتل حتى قتل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مخيريكم خير يهود فلو كان الرواية يمكنكم فتتقدم يهود يقال برجل الله والسلام وهو يكون فتتقدم برجل محمد الناس تنتظر السؤال رسول الله عليه الصلاة والسلام النبي مسيد نوصل يخلص بلاد تسكنه ولو كان الرجال نعم في هذا